هيا خلاص هيا. اسلام وليدي. تهلا، انا اللي رايح. روح ربي هيا. يجزاك. صح. روح ربي يسهل. الله يسلمك صح. ادي يما خرجها تحول. هيا d'accord، تهلا برك هاك. لا. روجي هذاك السيد روجي ها. ان شاء الله. سعد بارك الله فيك، الله يعاونك. صح سعد صح. تقبل عمو والله ما ديت القرعة روح. واش بنتي؟ مساء الخير عمو، ça va؟ واش تحقي؟ انا جوعانة عمو. بغيتي تاكلي؟ هيا روح هيا روح. هي هي. اي خبرت جوعانة. واش تاكلي؟ ناكل وخلاص عمو. سعيد شوف لك شي حاجة مليحة تجيبها. هيا صح. شنو هي حكايتك؟ هربت من دارنا على جال حب خويا يزوجني بواحد صاحبه صغير مشي شارب من با عقله، قال لي تزوجي به بالسيف. ايه؟ هربت. على جال هذه هربتي؟ لا ما تفهمي مع داركم حاجة ما تقبليهاش انت ما تقبليهاش. ما يصلحش عمو الزواج تاع راسو ودراري بزاف، وخويا ما حبش يفهمني، قال لي لازم تديه. بنتي وجاو خطبوك déjà ولا عمرهم ولا خطبوك؟ جاو خطبوني، جا خطبني واحد اسمه اسلام، وخويا حقرو كي جا يطم القرع. هكذا يا بنتي ماشي عيب لي خوك هذا برك ناقص العقلية، فهمتي؟ لو كان تشوفي هذوك اللي كانوا هذوك الناس اللي ممكن يبدوا بلاستيك، كان تشوفي كاش مع الاخر كاش يولوا حاجة واحدة اخرى ما تامنيش. هذا واش حبيت نفهمهم، انا قلت لهم بلي صح في لهنا ماشي في دراهم، بصح ما حبش يفهم. بنتي هاي تجي معايا للدار. ما نقدرش عمو، ما نروحش لديار الناس. علاه؟ نخاف نروح لديار الناس. ما تخافيش. نعرفهمش. بنتي نقول لك حاجة، هكا حتلقاي واحد la surprise. شنو هي؟ la surprise هذه انا هو بابات اسلام، اسلام وليدي يجي يخطبك. جيت انا ويماه ولا كي شافيا حاوزنا هذاك خوك هذاك ال caniche. وعرفتني؟ يا سير عرفتك. تجي معايا بنتي تفطري معك تجي معايا. ان شاء الله. هكذا شوفي la surprise اللي قلت لك عليها. ان شاء الله. يعطيك الصحة سعيد. هيا بنتي اتكلي على كوني ما تحشميش، ماشي قلتي لي نجي انا، هيا كوني. شبعتي؟ الحمد لله عمو. كملي هذه. لا لا الحمد لله شبعت. كمليها ونروحوا. شبعت. روحوا هيا.